سيدي، تو باش ندخلوا باش نوروا لكم الطحانه بتاع نداء تونس، وباش نوروا لكم شكون حضر وشكون ما حضرش، وباش تشوفوا كيفاش فارغة وكهو. سيدي، هذه نداء تونس، هذه الكراسي كيفاش فارغة، هذه سيدي اجتماع نداء تونس. فرجوا سيدي. هذه سيدي نداء تونس. مالي ولولادي على حبك ما في حبيب. هذه سيدي تنجم تقول لنا تحكي، اش نجم تحكي لنا على نداء تونس؟ سيدي، هذه نداء تونس هاي فارغة تبقى، ما فما حادثه. ما تنجموش يا اخي 50,000 اللي عطيتوها التاكسيات ما جابتش عباد. والله يمشي يوصل التاكسيات هذه يخدم 50,000 وقطع من غادي الغادي. 50,000 ما جابتش معناها واللحم وقتاش يفرقوه؟ اللحم وقتاش والله. اما لشكون باش يعطوه اللحم؟ هاي الكراسي فارغة صديق. والله ماني عارف، والله ماني عارف. الكراسي فارغة. هذه يا سيدي هذا الاجتماع نتاع التجمع، التجمع ما عندناش في سيدي بوزيد. تدري عنا ينفضوي مفروع مشروع. هذه التجمع يا سيدي. شوية ريجستريها. هاي هاي سيدي، كنا في جولة ميدانية في نداء تونس الداخل، الكراسي فارغة واللحم مازال ما طابش. والفلوس داري تصرفت في الفارغ. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، ما عندناش طحانة في بوزيد. اش حاب تقول سي مروان؟ طحانه كلاب. اش حاب تقول؟ كلاب طحانه. اعطينا رايك. طحانه. فارغة. نداء تونس فارغة. سي ايمن، سي ايمن، سي ايمن، بالله ايش حاب تقول؟ لحظة سي ايمن، بمناسبة الذكرى 21 لنداء التجمع، اش حاب تنجم تقول؟ كل واحد باش يتكلم باش يقول كل كلام خايب عليهم ولا ذيك. صورني بربي، خلينا نسبهم شوي. هاي. يا سيدي هاك شفتوه. 50,000. هذوما الطحانه نتاع البلاد، هذوما راهم من قبل مع النهضة يمشوا، مع التجمع يمشوا، مع البوكت يمشوا، هذوما حاسيلو عباد passe-partout، العباد passe-partout هذيا شارينهم ب 50,000. يلموا فيهم 50,000 الواحد. التاكسيستيه. التاكسي الطحانه نتاع البلاد. التاكسيستيه هذوما عطاهم كل واحد 50,000 باش يجيب العباد بلاش باش يجوا ياكلوا اللحم، الا انه الكراسي فارغة كما شفتوا. الامن الامن. الحمد لله يا ربي، حتى البلا... ال... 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 الولايات الكل فيها طحين، سيدي بوزيد نسبة الطحين أقل. فيها 1%، وإن شاء الله إن شاء الله رانا باش نمحوها. كان جاء فيهم قدر وقيمه عاملين لهم باجي قايد سبتي قدر وقيمه راهم جاوا من بوزيد لهنا، مش بعث لهم زوز مشحت فيه لا تاريخ ولا حتى شيء في تونس، بعث لهم زوز مشحت فيه، كان جا عامل لهم قدر وحساب راهم جاوا مسيدهم وتاج راسهم، اما هما الطحان يقولوا هما الطحان. تونس ما ثمش في سيدي بوزيد. على فكرة راهم مش هم بزيد، راهم اللي يجوا مش هم بزيد، كي دخلت راهم مش هم بزيد، الحمد لله يا رب. كعبتين وكعبة والكراسي فارغة. اي طص. كراسي فارغة. 50,000 وتربيك تفرج. 50,000 ما جابتش يا باجي يا بجبوج يا بجبوج، 50,000 ما تمشيش في سيدي بوزيد، ويكون في علمك بلاد هذه بلاد ثورة، راهي ماشي بلاد طحين. راهو صحيح في اي ولاية عندنا شوية نزوح طحانه 1% وباش نقضوا عليهم باذن الله. يا بجبوج بول عليك انت والتجمع والبرجوازيين الكل، سامحوا ما نحبش نقول كلام خايب خاطر باش تفرج عليها عباد.